ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور محمد الصالح، منسق شبكة الإنذار المبكر والاستجابة. تم عقد اليوم محاضرة بالتنسيق بين مديرية التربية ومديرية صحة الباب من أجل توعية للمدرسين قبيل افتتاح المدارس الفصل الثاني. طبعا استعرضنا فيها نتائج عينات اللي تم سحبها من المنطقة بالنسبة للإنتانات التنفسية اللي منتشرة في المنطقة، والحمد لله اللي كانت في مجملها سليمة ضمن نطاق الإنفلونزا الموسمية المعتادة. كما طرقنا للنصائح اللي لازم يقدموها المدرسين لطلابهم خلال فترة المدرسة وكيفية التعامل مع الأطفال اللي عندهم مرض شديد. وأما الحالات الخفيفة من الرشح والقريب لا تمنع دوام الطلاب ولا حاجة هناك إنه لا يتغيبوا عن الدوام. السلام عليكم. دكتور زياد حميدي، طبيب أطفال من مشفى الفارابي. لما يجي على المدرسة طفل عنده أعراض تنفس، كيفية استخدام مثلا المنديل لما يعطس، لما يسعل، غسل اليدين، الاهتمام بالنظافة الشخصية، غسل اليدين قبل تناول الطعام، وكيفية أنه تعامل الأساتذة حول التصرف في حال إذا اجى طفل عنده أعراض تنفسية، مثلا أخذ المريض لأقرب مركز صحي والإقامة بالتدابير اللازمة لهذا المريض.